مرحبا بكم متابعينا الأعزاء في هذا الدرس الجديد من سلسلة دروس الميكروسوفت وورد للمبتدئين. سوف نقوم من خلاله بتعديل النص على النحو التالي كما هو مبين على الشاشة. ابقوا معنا إلى نهاية هذا الدرس. كنبداو اولا لا création de la forme depuis insertion. Cliquez la forme ونتراسي ناخد rectangle نتراسي la rectangle ديالي. après نكليكي بوطون droit ajouter des textes ونكتب le texte ديالي l'air de l'informatique. ناخدو من بعد نغيدوها l'espace et après نمشي sur format. ناخدو واحد le style sur format toujours. ناخد contour de forme et sur épaisseur ناخدو autre trait ونعطيو double trait par exemple. ok نبداو اولا بلا سيزي تاع لو تكست. هنا عندنا ميم فيها واحد لاكسون سيركونفلكس بالشابو. كنكليكيو اولا في الكلافي على لو شابو et après كنكليكيو على او اولا كان عندنا فويل واحد اخر مثلا ا او اي او او اي ابار الفويل ايغال اللي ميمكنناش نستعملوها فيه نديرو ميم من بعد ما سالينا لا سيزين تاع لو باراغراف ننتقلوا لا سيزين تاع لي 3 باراغراف سويفون. كريبتولوجي اما الان من بعد ما سالينا لي سيزين تاع لي 3 ديرني باراغراف ندوزو لو دوزيام باراغراف نسيليكسيونيوها ندوزو سيغ اكوي. عندنا هنا افيشاج ما كايناش لا ريغل لي با افيشي. ندوز سيغ افيشاج ونكليكي على ريغل هاد لا كازا كوشي ريغل. ابري ناخد هاد البيس ونديطايي هكا لا لارجور نتاع لو باراغراف. يمكن لي ايضا ندوز سيغ اكوي ونكليكي على هاد البوطون ونشوازي جوستيفي. نزيد نديطايي هنا باش نخلي لي مارج سيفيزون بور لانتيغراسيون تاع لا فوتو. اما بالنسبه ليماج ديسكريبتيف غنمشي لانسيرسيون اي سيغ انسيرسيون ناخد هنا ايماج ونبوينتي على واحد ليماج ديجا اللي عندي في لو بي سي. عندنا في هاد ليكزامبل PC6 par exemple insérer. après نديرلها لابياج. قبل ما نديرلها لابياج نغو ديمونسيوني لي ميزور ديالها. نكليكي لهاد الكوتي ونابويي على شيفت او ميم طون ونديطايي لها لي ميزور. après نكليكي على لا فوتو ونمشي سيغ فورما et sur format نديرلها renvoyer à la ligne automatiquement وندير devant le texte on pivoter à l'aide de la souris. يمكننا déplacer كذلك en utilisant les touches de direction. اما بالنسبه لي 3 derniers paragraphes نسيليكسيوني اولا لي paragraphes sous forme d'un texte simple. après نمشي sur mise en page, sur mise en page des colonnes
كولون يمكن لي نشواجي كولون هنا 3 كولون او لا ندوز هنا اوتر كولون باش تعطيني بليس ديتاي. ابري نبوانتي على هاد لو بوطون 3 ونديرو هنا لين سيباراتريس باش نكريي لي لين اونتر لي كولون ونديتايي هنا لي ميزور نتاع ليسباسمون باغ اكزومبل 0.9 ولي لارجور غيكونوا اوتوماتيكمون 5.01. اوكي، وبهاد الطريقه كنحصلوا على 3 لي كولون افيك دي لين سيباراتريس اونتر لي كولون. بالنسبه لهاد او كنسيليكسيونيوها تو سامبلومون وندوزو سيغ اكوي ونكليكيو على هاد البوطون اكسبوزون. اما بالنسبه لهاد 14 هنا كنكليكي على الت ونكليكي على لا توش 5. لا ميم شوز هنا كنكليكي على الت ولا توش اللي فيها لا كولاد. اذا الى هنا ناتي الى نهايه هذا الدرس. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا. دمتم في امان الله والى الدرس القادم ان شاء الله.